شير ايكونومي، السلام عليكم، مرحبا بكم كاملين في كازا فيزا. معكم امين نصر الله. حصريا فيما يخص لي فيديو اللي عندهم علاقه بلي ماتيير ديال لا فاك وبلي ماتيير ديال ليكونومي اون جينيرال، كو سوا لي سونس ايكونوميك كو سوا لي سونس دو جيستيون. وفي هاد لا فيديو غتكون الحلقه نيميرو 1 ديال ليكونومي مونيتير فينانسيير فيما يخص يعني الاس 3 اس 4، باسكو اس 3 اس 4 ليكونومي مونيتير فينانسيير كتقراو في دو سيمستر. بالنسبه لصحاب الباك تو سكي كونسيرن لو كوتي ديال لا بوليتيك مونيتير في لو رول دو ليتا في ليكونومي بيان سور. الوغ يعني قبل ما نبداو في هاد لا فيديو بغيت نذكر بان ليكونومي مونيتير فينانسيير سي اون ماتيير كي تري امبورطونت، لانها تتعاونكم في الماستر ديالكم الناس اللي باغيين يديروا ماستر ديال الفينانس دو مارشي. وحاجه اخرى سي كو سي اون ماتيير كي ايفولو اشاك فوا كيكونوا دي يعني دي لوا اللي كيخرجوا جداد في البوليتيك مونيتير. الوغ نبداو على بركه الله. ديجا ملي تنهضروا على البوليتيك مونيتير ولا على لا موني اون جينيرال كيخصنا نعرفوا ليستوار ديال لا موني. ملي تندويو على ليستوار ديال لا موني سيتادير كو يعني الفلوس اللي تنشريو بهم دابا 100 درهم 200 درهم 10 دراهم 5 دراهم، هادو سي اون فورم بارمي لي زوتر فورم اللي كانوا قبل ديال لا موني، لان لا موني ما جاتش وخدت هاد لا فورم هادي حتى دازت من بزاف ديال المراحل. ولكن واش كان ديما لا موني باش كنا يمكن لينا نديروا واحد العمليات ديال البيع والشراء؟ لا ريبونس اي نو، لان في الاقتصاد كاين جوج الانواع ديال الاقتصاد. كاين ليكونومي دو سوبزيستانس وكاين ليكونومي اللي هي مارشوند. ليكونومي دو سوبزيستانس يعني شحال هادي كان هذاك السيستم ديال القبائل كانوا الناس كيتعايشوا بيناتهم، وهنايا كان تو سامبلومون لا ساتيسفاكسيون ديال لي بوزوان ديالهم عن طريق اون ميثود كي كوليكتيف، سيتادير كيتجمعوا بزاف ديال الرجال تيمشيو يصيدوا، العيالات يمشيو يقادوا الامور ديال الدار، كاينين اللي كيديروا لا سيكوريتي، كاين اللي كيكونوا لارمي انسي دو سويت. وهنايا كانت واحد السيستم ديال التعايش، كنا كنحاولوا ناسيغيو لا سورفي ديالنا، يعني كنحاولوا نعيشوا لو بلو لونطون بوسيبل. ولكن الانسان بحد ذاته تيبغي التطور وتبغي يتقدم، وهنايا هذاك الانانيه اللي كتدفع الانسان انه يعيش في واحد المستوى اللي هو راقي ومستوى اللي غيخليه انه يقدر يدير داكشي اللي بغا، طورات مع الامور ديال اننا ولاو في هذوك القبائل جاء نوتر سيستم اللي هو ان كل واحد اللي كيعرف يدير شي حاجه تيديرها وتيحاول انه ايشونجيها مع اون اوتر بيرسون. باغ اكزومبل انا كنت كنجني التفاح، غنقدر نجني التفاح وغتشات لي واحد لابارتي اللي ما غاديش ناكلها نقدر نبدلها مع شي واحد اخر. وهنايا جا لو سيستم ديال لو تروك، لان اي واحد دابا يقدر يصايب واحد لو برودوي ولا يصايب واحد يعني يصايب واحد الفخوي ولا واحد ليغوم يحطو في واحد الارض بمناض تو يكونسومي، ولا بارتي كي ني با كونسومي فا اتر ايشونجي. وهذاك ليشونج عطانا واحد لا نوفيل فورم ديال لا موني اللي سميتها لو تروك. لو تروك سي ايشونجي مارشانديز كونتر اون مارشانديز، يعني كنبدل واحد البضاعه ببضاعه اخرى. كاين لي زافونتاج كاين لي زانكونفينيون ديالو. parmi لي زانكونفينيون ديال هاد لو تروك هو المقايضه، هو ان يقدر باغ اكزومبل انت اللي عندك تفاحه بغيتي تبدلها مع شي واحد عنده ليمونه، خاصك تلقى هذاك السيد اللي عنده ليمونه وتشوف واش بغى التفاحه ديالك ولا لا. الوغ هنا كيبقى عندنا البروبليم ديال لا دوبل كوانسيدونس دي زونفي. لا دوبل كوانسيدونس دي زونفي سيتادير كو خصنا نكونوا انا وياك مرادين باش نقدر نبدل، انت تبدل داكشي اللي عندي وانا نبدل داكشي اللي عندك. الوغ دوزيام بروبليم اللي كان فيه هو ديال لا فالور، ولا فالور سي ان بوين كي تري امبورطون يعني في ليكونومي مونيتير فينانسيير. ملي غنشوفوا لا كونسيبسيون تيوريك لابروش ديكوتوميك وغادي نشوفوا l'analyse intégrée de la monnaie غادي نفهموا هذه القضيه ديال لا فالور. لا فالور سي كوا؟ سي تو سامبلومون ان باش شحال خصني نعطيك انايا ديال التفاح باش ناخذ ليمونه، ولا شحال خصني نعطيك ديال الليمون باش ناخذ التفاحه. وهنايا كنا كنقدروا على الله، لان لو بلوز امبورطون ايسي سو ني با لا كونتيتي مي سي لو بوزوان، يعني لوتيليتي. لوتيليتي سيتادير كو انا واقف على داكشي ديالك، انا نقدر نعطيك داكشي اللي عندي باش ناخذ داكشي ديالك. وهنايا كاين واحد ليغور. علاش؟ لان بحال يعني تتكون ما كتكونش واحد l'équilibre ما بين les biens qui sont échangés. Et parmi les problèmes اللي كانوا les plus importants à cette époque وعندنا المشكل ديال البضاعه اللي كانت كتخسر، وهنا كتسمى فرونسي لو كاركتير بيريسابل. هذاك لو فيت ان البضاعه تتخسر لان ما كانوش دي مويان دو كونسيرفاسيون، ما كانش عندنا المواد اللي نقدروا نحافظوا بهم على السلعه ديالنا البضاعه ديالنا، لان ما كانش تقدم، ما كانش ثلاجه، ما كانش بوكو شوز. وهذا الشيء كيخلي ان الانسان البضاعه ديالو تخسر الا ما بدلهاش دغيا، كيولي باغي عاد اللي كيدير. المهم باش ما نطولش عليكم، لا بروميير فورم
ريفورم اللي بدا فيها يعني اللي دزنا منها ليكونومي دو سوبزيستانس، اي ليكونومي مارشوند. ليكونومي مارشوند يعني واحد الاقتصاد اللي كيتبازا على البيع والشراء. عرف ظهور ديال واحد لو سيستيم مونيتير جديد اللي كيتسمى لو تروك. من وراء هاد لا فيديو ديال لو تروك غادي نشوفوا ان شاء الله لا موني مارشانديز، نشوفوا لا موني ميتاليك، نمشيو نشوفوا انكور ميتاليك يعني لو بي ميتاليزم، لو مونو ميتاليزم. غادي نمشيو نشوفوا انكور لا موني فيدوسيير، لا موني سكريبتورال، وغنشوفوا لا موني الكترونيك. كان معكم امين نصر الله حسين في كازا والفيزا، ونتمنى ان هذه الفيديو يكونوا كيعجبكم. عجبكم بارطاجي، ما عجبكش انت حر. الله يعاونك.